اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت لواحد ال centre اللي شوفوا الاخر السيدة عزيزه راه قايله هنا بكيلوز. ال centre سميتو Brillance et Beauté. هيا غادي نخليها لكم تكمل لكم الشرح. اليوم غادي تقالت لي soin de visage وماشي فابور، بعدا باش نزيدكم ماشي فابور. ياك لا عزيزه؟ هيا لا عزيزه، شرحي لهم شوية لا عزيزه. اليوم تشرفني الاخ والصديق ديالي في ال domaine سي سفيان الهداوي، وكنقول ليه مرحبا بك، و bien sûr غادي نتهلاو فيه وغنديروا ليه اخر حاجة ديال soin de visage. مرحبا. يلا خليكم سالي وردوا لكم دابا ال résultat. هي غادي نشوفوا ال final كي داير. هي غطاتنا دروكا، فكرتني غير نهار بين ندير زراعة الشعر. غادي نوريكم ال centre كي داير. هو في الاخر راه ما تتقادش للرجال، باش تفهموا راه الرجال ما تتقاد ليهمش. المهم بالنسبة راه الرجال هي ما تتقادش ليهم، تتقاد للعائلة ديالها خوتها. عرفتكم غادي تقول لي كاملكم خوتها، المهم بيناتكم. وانتم فاش يبغيو يخدموا ويشوفوا الفيديو تيلبسوا حوايجهم. دابا مطلعها عليا سي سفيان ياك، تيلبسوا حوايجهم، ما كناش لابسين حوايجنا. ايوا هنا سيادي كانت هذه هي المرحلة الاولى اللي تتعقم فيها الاستاذة عزيزه البشرة، وفي نفس الوقت تعرف النوعية ديال البشرة باش تخدم عليها. ايوا هنا المرحلة الثانية تتنشف العزيزة الوجه باش ت équilibrer ال pH ديال la peau. ايوا هنا سيادي وصلنا للمرحلة ديال ال gommage، تتحط داكشي étape étape على الوجه. ايوا هنا كيف تتعرفوا فاش يتحط ال gommage راه تيكونوا هاد les mouvements هادو دائريين باش يتقشر الوجه، تيكون واحد التقشير خفيف في الوجه. ايوا هنايا بدات تدير la lotion باش تقاد ال pH للبشره. كيف تتعرفوا الماء تيحتوي على بزاف ديال ال pH. Alors من بعد ما درنا le gel ودرنا ال gommage باش نقدروا نعرفوا النوعية ديال البشرة. انا دابا من هنا من la loupe كتبان ليا بانه البشرة عندك شوية البشرة حساسة، donc tu dois faire très attention. وهنايا بدات في ال préparation ديال البشرة، يعني هنايا بحال تترقد البشرة. وهنا بدات عملية ديال التقنية ديال ال scrubber باش تنقى البشرة شوية. وهنا غادي دير l'acide hyaluronique باش تخدم ليا la radiofréquence باش يعطيني واحد الترطيبه للبشره. كيف قلت لكم بان البشرة ديالي راه ناشفة. وبالنسبة لهاد الاضواء هادو راه كاملهم عندهم دور. بالنسبة لهاد الضوء ال bleu راه هو تي désinfecter، يعني تيعقم. وبالنسبة لهاد la couleur rouge راه تيساعدنا على الكولاجين ولا l'élastine. وبالنسبة لهاد ال jaune هذا يعني هو تيساعد على انه تيحاول ينقص لنا الهيجان والاحمرار من la peau ديالنا. غادي نخدموا اليوم كي قلت لكم راه غنتهلاو في الاخ سفيان بما انه جا اول مرة عندي واختارني انا ك centre، فغنتهلا فيه مزيان. غندير ليه واحد soin spécifique ديال الخيوط ديال الكولاجين. Alors كيف ما كتشوفوا هادو هما خيوط ديال la soie ولا خيوط الكولاجين. هو كنشوفوا هاد ال fil كيدوب، ها شفتي كيبدا يدوب، كيبدا يدوب. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let. هنا نديرو ماسك باش يرطب لينا البشرة، بما انك شفنا بان la peau عندك شوية جافة و sensible. غنديرو ماسك اللي غادي يرطب لينا البشرة وغادي يhydrater ها. Voilà. لا عزيزه راه قلت لكم بطل الله فيا. شنو بغيتي ديري لي عزيزه اليوم؟ عاوتاني رجليا. Donc من بعد ما درنا الماسك خلينا le temps de pause ديال الماسك، غادي نجيو غندير لك ماساج ديال la réflexologie plantaire. انت كت relaxa في الماسك و même temps كنماسيو الرجلين la cliente ولا le client. شنو الدور ديال هادي؟ هادي كتسمى ال gua sha، هادي حتى هي كتماسي الرجل و même temps مصنوعة من واحد la matière، من واحد المادة ديال. العود ديال العرعار. اخوان شوفوا، ما نعاودش لكم، والله ما نعاود لكم. واحد الراحة تنحس بها دابا. شوفوا نتوما حكموا، راه ما كاين لا فلتر لا، انا واقيلا صورت فلتر، ولكن دابا هو جايب لا filtre لا peau. تنحس بواحد الراحة رجعت لها، بحال شي واحد كان ميت وبدا رجع تيتنفس. يا لالا. مرحبا بكم. عزيزه هي في ال centre ديالها، وشوفوا الواعره، الواعره هي تجيب لك جساري، تجيب لك لويز كاس لويزا. قال لك باش تزيد ترتاح. المهم دابا نخلي لكم ال numéro التليفون ديالها واي حاجه، الانستغرام وهداك الشيء كامل غادي نخليه لكم. وانا عرفتوني راه كون كانت شي حاجة ماشي هي هذيك، والله تنقول لكم في وجهها، والله تنقول لكم ماشي هي هذيك. والمهم هذه ال résultat الاخرى. لا لا، شوفوا الراحه، الراحه، والله الا تنصحكم باش تجيو. يلا الله يعاونكم.